كان حماية وقتها قاعد في الصالون بيتفرج على التلفزيون وقاعد ينادي عليا، بس بصراحة ما ردتش لأني كنت مندمجة لوحدي في أوضتي وبحاول أشغل نفسي بأي حاجة. يا ياسمين، أنا أصلا من يوم ما اتجوزت وأنا عندي 24 سنة عايشة في بيت لوحدي أنا وجوزي، وحماية ليه شقته. جوزي كان دايما جنبي ومهتم بيا وبيسأل عليا، يمكن عشان كده اتعودت على وجوده حواليا طول الوقت. جوزي كان دايما يهتم بيا ويطمن عليا أول ما يرجع من الشغل، لدرجة إني كنت بحس إن يومي ما يكتملش غير لما يرجع. ولما كان بيتأخر في سفرية ولا حاجة كنت بتوتر، لأني مش متعودة أعيش من غيره ولا من غير اهتمامه. لحد ما يوم جاله شغل بره البلد لمدة شهرين. أنا زعلت جدا، قلت له ليه تمشي وتسيبني؟ أنا مش هعرف أقعد لوحدي. قال لي ده شغل ولازم أسافر معايا بالشغل. قلت له ياخدني معاه، بس أنا الشغل صعب ومش هيعرف يقعد معايا وقتها. قبل ما يسافر وصاني على حماية وقال لي اعملي له الأكل واطمني عليه، هو راجل كبير ومليش غيره بعد ربنا. وافقت، لكن بصراحة الوحدة بدأت تأثر عليا. أنا لوحدي فوق وهو لوحده تحت، والبيت كله ساكت. وحماية اشتكى لجوزي إنه قاعد لوحده كتير، فجوزي كلمني وقال لي يا تنزلي له يا يطلع لك علشان ما يبقاش لوحده. فبقيت مرة أنزل له ومرة يطلع لي عادي عادي. بس الغريب إني بدأت ألاحظ تصرفات مش مريحة من حناية. كان ساعات يقفل على نفسه الأوضة ويسمع صوت تلفزيون عالي. وفي يوم الفضول شدني أشوف هو بيعمل إيه، خصوصاً إن بقى يقضي وقت طويل لوحده جوه. ولما شفته من بعيد لقيته بيتفرج على حاجة مش مناسبة. اتصدمت، قلت لنفسي هو إزاي يعمل كده وهو راجل كبير؟ ومن يومها بقيت أتجنب أقعد معاه كتير، وبقيت ألبس لبس محتشم زيادة وأنا في الشقة. ومع الوقت حسيت إنه بيبص ليا بطريقة مش عجباني، نظرات غريبة، والبيت بقى يخوفني. لحد ما في يوم كنت تعبانة ودخلت ارتاح في أوضتي، وهو كان في الصالة. لقيته بينادي عليا، ما ردتش. بعد شوية سمعت باب أوضتي بيتفتح بشويش. اتصدمت، دخل عليا من غير ما يستأذن. قلت له حضرتك بتعمل إيه؟ ما ينفعش تدخل كده. اتكسف وقال لي إنه كان عايز يطمن عليا، بس أنا حسيت إن الموضوع مش طبيعي خالص. من يومها وأنا مش مرتاحة، بقيت أخاف أكون لوحدي في الشقة. بقيت أقفل باب الأوضة بالمفتاح وأقلب بين النزول لحماية أو أخليه يطلع قليل. وبقيت عندي رهبة إن جوزي مش موجود وأنا لوحدي في البيت ده. وبصراحة أنا زعلانة إن جوزي سابني وسافر الفترة دي، وحاسة بالذنب إني ما فهمتش جوزي اللي بيحصل، وخايفة من النتيجة، وخايفة يحصل موقف أكبر من كده. أتمنى تقولولي رأيكم وأعمل إيه في اللي أنا فيه.